आलिया को इस शेर के साथ कि अंजाम उसी के हाथ में है, बस तू आगाज करके दे, कि अंजाम उसी के हाथ में है, बस तू आगाज करके दे, भीगे हुए परों से सही बस तू परवाज करके दे, जिससे मेरी मुराद जनाब कारी मोहम्मद शुएब साहब दामत बरकातुहुल आलिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله